الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 14 من يونيو. يواصل الجيش الروسي عملياته العسكرية في مختلف الجبهات محرزا تقدما في أربعة، فيما القوات الأوكرانية تمكنت من استرداد السيطرة على إحدى البلدات مع عملية تقدم في جبهة ليمن. ما الذي يحصل؟ ها هي الهجمات الأوكرانية تواصل وتحقق تقدما، فيما القوات الروسية تركز على عمليات محددة تخدم أهدافها. لنتابع ما الذي حصل في جبهة المنطقة هنا في اتجاه ميرنوغراد. الجيش الروسي يواصل تحركه في محيط بريوت وبافليفكا، وقد تمكن من توسيع السيطرة في هذا الاتجاه كما تلاحظونها أمامكم. هنا هذه المنطقة كاملة باللون الزهري أصبحت تحت سيطرة الجيش الروسي. التقدم كان بعمق 800 متر وبامتداد نحو كيلومترين ونصف. الجيش الروسي يتحرك في هذه الجبهة الهامة. لماذا هي هامة؟ لأنه هذه المنطقة تؤدي إلى الضغط باتجاه مدينة دوشكيفكا، وبالتالي الضغط على ما يجري في كوستانتينيفكا. والروس ومنذ أيام تلاحظون يواصلون التحرك في هذه المنطقة، وقد سيطروا على هذه المنطقة ككل. العمليات لا تزال مستمرة لتوسيع السيطرة والضغط باتجاه درشكيفكا مباشرة. العمليات في هذه المنطقة مرتبطة كما قلنا بجبهة قسطنطينيفكا الغربية، حيث تحاول القوات الروسية استكمال السيطرة على دوفابالكا والتقدم على طول الطريق وربط مناطق خطوط الإمداد ببعضها البعض لتأمين نقل أسرع وأفضل للعتاد وغيرها من الأرتال العسكرية. فيما تلاحظون هنا القوات الروسية في اتجاه بوكروفسك كانت قد واصلت عملياتها وقد أحرزت تقدما أيضا إضافيا. هنا هذه العمليات التي نفذها الجيش الروسي في الشهر الفائت واستكملها في الثاني من هذا الشهر، ها هي الوحدات الروسية تواصل نشاطها. وكما تلاحظون هذه المنطقة مليئة بالخنادق والتحصينات، الأسلاك الشائكة بالخطوط الزهرية وأسنان الترميم بالخطوط البيضاء، والخنادق المضادة للدبابات باللون الأزرق. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم بلغ 1.7 كيلومتر بامتداد نحو كيلومترين. القوات الروسية تحركت على كامل هذه المنطقة. ما أهمية التقدم هنا؟ الوحدات الروسية تسعى للسيطرة على كامل هذه المساحة. في حال نجحت بذلك ستكون أمام مهمة لاحقة، وهو العودة مجددا للاختراق باتجاه سيريفكا، هذه البلدة الهامة للغاية والتي تشكل نوعا ما قلعة للقوات الأوكرانية لمنع الجيش الروسي من الضغط باتجاه دنيبرو في هذا الاتجاه. واليوم الأوكران يحاولون قدر الإمكان منع الجيش الروسي من ذلك. هذا كله أيضا كما تلاحظون الوحدات الروسية تزال تواصل الاشتباك مع الأوكران في منطقة تجمع القوات الأوكرانية في هذه المنطقة. لذلك المعركة مفتوحة اليوم في هذه الاتجاهات بين جبهة بوكروفسك واتجاهات دنيبرو. أما على صعيد العمليات في جبهة كوستانتينيفكا، الوحدات الروسية الموجودة في محيط المدينة واصلت التقدم وسيطرت على هذه المساحة الموجودة هنا بين المدينة وبين نوفو ديمتريفكا. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المنطقة بعمق 560 مترا بامتداد 800 متر على طول المنطقة. الوحدات الروسية تواصل التقدم وسط هذه الأحراش في محاولة لتعزيز مواقعها وعملياتها عبر استكمال السيطرة على هذه المنطقة، وتحاول التقدم قدر الإمكان ما بعد هذه المنطقة لاحقا في حال نجحت بذلك. هذا كله يساعد في الضغط على المدينة هنا مباشرة والضغط على خطوط الإمداد للقوات الأوكرانية المنتشرة في هذه الأرجاء. يعني كما تعلمون أحبائي اليوم النصف الموجود هنا حيث يفصل النهر عند هذا الخط الأزرق بات تحت السيطرة الروسية تقريبا، فيما لا يزال هناك منطقة تحت السيطرة الأوكرانية في هذا الاتجاه تعمل القوات الروسية على السيطرة عليها. لكن هذا القسم الموجود هنا هناك منطقة إضافية للأعلى، يعني تعمل القوات الروسية على الضغط عليها. لذلك التحرك اليوم في هذا الاتجاه قد يكون هدفه تقسيم المنطقة إلى مناطق صغرى فأصغر والعمل على كل منها على حدة، أو إجبار الأوكران على الانسحاب كما حصل في هذه المنطقة هنا. إن كنتم تذكرون حين انسحب الأوكران من منطقة الضاحية هنا ثم لاحقا انسحبوا من هذه المنطقة نحو الاتجاه الآخر في هذا الاتجاه.
على صعيد العمليات الموجودة للقوات الأوكرانية في جبهة ليمن، القوات الأوكرانية شنت هجوما واسعا أدت من خلاله إلى الضغط باتجاه كريفالوكا والسيطرة على هذه المساحة الموجودة هنا باللون الأزرق كما تلاحظونها. التقدم الأوكراني كان بعمق أقل من 3 كيلومترات، بعرض أقصاه كيلومتر ونصف. طبعا في هذه المنطقة التي تشاهدونها أمامكم، يعني القوات الأوكرانية تحاول العودة أكثر فأكثر إلى جبهة كريفالوكا، الضغط على القوات الروسية التي كانت تحاول الانتقال من كريفالوكا باتجاه أوزيرني. اليوم كما تلاحظون القوات الأوكرانية، من يتابع الفيديوهات، قد استردت السيطرة على هذه المنطقة وتضغط أكثر نحو يامبيل. لذلك يعني بصورة أوسع راقبوا ما يجري. الجيش الأوكراني يضغط في هذا الاتجاه نحو العمق، يضغط في هذا الاتجاه نحو يامبيل، ويضغط نحو هذه المنطقة في محاولة لقطع الإمدادات عن الجيش الروسي الموجود هنا. إضافة لذلك في المناطق المحيطة القوات الأوكرانية تنفذ حملة واسعة جدا للضغط على القوات الروسية الموجودة في هذه الاتجاهات لقطع الإمدادات عنها، وفي هذا الاتجاه أيضا لقطع الإمدادات عنها. الروس يحاولون في المقابل إغلاق المنطقة الموجودة هنا لتصبح القوات الأوكرانية الموجودة في شمال اليمن، كامل القوات الأوكرانية الموجودة هنا، أمام نوع من الحصار. وفي نفس الوقت القوات الروسية الموجودة داخل المدينة تحاول العمل على حسم المعركة بسرعة في محاولة لإجبار الأوكران على سحب قواتهم من أماكن مختلفة إلى هذه الجبهات. الآن لدينا تقدم أوكراني وآخر روسي في جبهة زابوروجي. القوات الأوكرانية تقدمت واستعادت السيطرة على بريدوروجني. هنا التقدم الأوكراني في جبهة زابوروجي كان جنوب تيرنوفاتي. سيطر بداية الجيش الأوكراني على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للوحدات بلغ نحو 3 كيلومترات، أيضا بعرض تقريبا الكيلومتر ونصف. الوحدات الأوكرانية تحاول اليوم الضغط باتجاه ترنوفاتي من الشمال والغرب ومن الشمال الشرقي ومن الجهة الجنوبية. القوات الروسية التي تسيطر تقريبا على نصف هذه البلدة يعني تحاول الصمود في هذا الاتجاه وفي كوسيفيتسيفي للتصدي للجيش الأوكراني. فهل ستنجح بذلك؟ هنا يجب متابعة الأمر ومراقبته، ولكن في غضون كل ذلك المعركة قوية وقائمة ومفتوحة وتمتد من جبهات زابوروجي وصولا إلى جنوب دونيتسك، ولكن كان التغيير فقط في هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات في جبهة سومي، ففي هذه المنطقة الموجودة هنا الجيش الروسي تمكن من التقدم مجددا، خاصة بعد التقدم الذي أحرزه صباحا في داخل البلدة في محيط باشيفسك. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المنطقة باللون الزهري بعمق 1.63 كيلومتر وبامتداد 1.13 كيلومتر. القوات الروسية تواصل التحرك في هذه المنطقة محاولة قدر الإمكان الضغط على القوات الأوكرانية. أما فيما يتعلق بالضربات الروسية والأوكرانية فالضربات لا تزال مستمرة، ولكن تشهد جبهة القرم ضربات مكثفة من الأوكران بشكل كبير على خطوط الإمداد. خاصة دعوني أريكم الصورة بشكل أكبر لمن لا يعلم، يعني يعتبرون أن الإمدادات التي تأتي للقوات الروسية باتجاه خيرسون وزابوروجي بعضها يأتي من القرم، من هنا نحو المنطقة هنا، ومن هنا نحو جبهة زابوروجي. والبعض الآخر يعتبرونه يأتي مباشرة من البر وليس عبر يعني من هذا البر وليس عبر الجسر الموجود هنا جسر القرم. لذلك ضغط كبير باستخدام المسيرات لقطع خطوط الإمداد والضغط على موضوع الوقود وإلى آخره. سأحاول أن يكون هناك فيديو خاص حول الأمر. إذا أحبائي هذا كان كل شيء، أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.